بيقولوا إنه في قرية في بلدة كانوا إذا مات الميت ينزلوا معه أول كم يوم من وفاته حدا من أهله مشان يونسوا، هيك يقولوا إنه مشان يتونس الميت ما يصفى لحاله. المسويات بيفتحوا هالبلاطة بينزلوه، والصبح بيجوا بيكشفوا هالبلاطة بيطالعوا له هذا المرافق أول يوم وثاني يوم وثالث يوم. في واحد بقى توفى ما عنده غير أولاد، وأولاده زناقيل، وكل واحد شايف حاله يا أرض اشتدي ما حدا قدي. كل واحد يقول له لا أخو نزيل أنت مع أبوه، لا أنا ما بنزل، نزيل أنت نزيل أنا بنزل. بعدين قالوا تعالوا لكم ليش نحن ننزل، تعالوا نشوف لنا شي واحد من هالعمال اللي بيعملون بالمياومة قديش بياخد مثلا إجرة باليوم، 100,000 خدهم 200 أخي ونزيل على هالقبر بدالنا. بالفعل راحوا شافوا واحد درويش هيك جاي، السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفك يا أخ، عنا قصدينك بحاجة، خير شو بكون؟ قالوا له والله أبونا كيت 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 توفى بدنا مين ينزل معه، والله نحن مشغولين وعنا التزامات. شو بتشتغل حضرتك؟ قال لهم والله أنا بشتغل بالعتالة. شو بيطلع لك باليوم تبعك؟ مثلا 100,000. قالوا له 200,000 حناطي كل ليلة ب200,000 3 ليالي. هذا قال لحاله والله شغلة سهلة، يسطح جنب الميت بينام من مساء للصبح و200,000 توكلنا على الله. تعالوا اليوم المساء، اجوا على هالمساء رفعوا هالبلاطة، نزل يا أبو الشباب، نزل سكروا البلاطة راح. بينزل منكر ونكير، منكر بيقول له لنكير نبدأ بالعايش لما بالميت. قال له هذا الميت مسوكر، نبدأ بالعايش هذا بيطلع الصبح. نكشوا قوم يا أخ، فضيل خلو والله أحد. شو اسمك أنت؟ قال له فلان الفلاني. شو بتشتغل؟ قال له نعتان. قالوا له هي الدكة اللي رابط فيها شروالك، هي حبلة رابط فيها شروال، هي منين جايبها؟ قال له شارية. بديش شارية؟ قال له مثلا ب10,000 ورقة. منين جبت هدول 10,000 ورقة؟ والله اشتغلنا على من مساء الصبح كيف وشلون ووين وإمتى ولماذا وأين، عم يسألوه على الدكة. طلع الصبح هدول اجوا رفعوا هالبلاطة، منكر ونكير ارتفعوا. لما كشفوا هالبلاطة طلع شعره شايب، ما لقوه غير طلع من هالقبر ومشي مسرعا. وين يا أخي؟ استنى لسه في يومين. قال له مسامحين. طيب تعال خذ الإجرة. قال له ما بدي كمان إجرة منكم. قال له منكر ونكير من 10 الصبح عم يسألوني على الدكة يلي بشروالي منين جايبها. هلا هذه القصة أيها الإخوة يعني هي تربوية، بس هو سيجري هيك، هو سيحدث هذا.